اللي تكلمت عنها بالفاصل هي اللي اي والله يا ليت ترى قد قلتها واجد انا لا ما يخالف انا ودي بها لانها صراحه مؤثره وجميله وتصلح لكل زمان ومكان ابشر صلوا على النبي اللهم صل وسلم على رسول الله بسم الكريم اللي كساني ثوب ستره وقت سيت الواحد المعبود والوالي ولا غيره ولي اللي اعطاني العافيه واللي اعطاني ما بغيت واللي منحني من فضائلها الكثيره ما يلي الشكر لك والحمد لك وانا بما تقسم رضيت يلي تفرج كربتي والهم اللي ضاقت علي خلقتني من نطفه حتى تمكنتوني شيت ووجدتني في احسن التقويم شكل وهيكلي تسعة شهور عشتها في ظلمة البطن ولفيت وقبلت على الدنيا يديه من مطامعها خلي ونميتني وقت الطفولة لين بقدامي مشيت وعطيتني الخمس الحواس المعجزات الذهلي كونتني وهديتني درب الهدى حتى اهتديت وقسمت لي رزق على طول الحياة يجملي وعلمتني بالعلم حتى اني تعلمت وقريت وشرح صدري للشريعة والكتاب المنزلي ويسرت لي دين النبي الهاشمي له وانتميت أفضل نبي وأشرف نبي وآخر نبي مرسلي وهبت لي مال وبنون ومجد من فضلك وصيت ومنتني في عيشتي ومنت لي مستقبلي تعفو وتصفى عن ذنوبي كل ما خطيت وهفيت يا كثر هفواتي وذنبي بين علمي وجهلي أخطي وأغفل عنك واذنب وانت عني ما غفيت تعطي الذي يخطي وتعفو عنه ويضا تمهلي عالم بما يجري ولا غيرك ترجيت ودعيت مالك شريك يا عظيم تمهل ولا تهملي سامع دبيب بالنملة السوداء وتعلم ما نويت محصي الشجر محصي الحجر محصي النجوم الزحلي أنت الرحيم أنت اللطيف أنت الخبير أنت المقيت أنت العزيز أنت الغفور اللي تجير المبتلي أنت المعز أنت المذل أنت الشكور اللي عطيت أنت العظيم أنت الرقيب أنت الحسيب الأولي أنت السميع أنت البصير أنت الرؤوف اللي عطيت أنت الوكيل أنت القوي رحمن وأمرك يحصلي رب السماوات العلا بديت باسمك وانتهيت يا الله عفوك يوم اروح القبر وافارق هلي ما لي سوى رحمتك يا ربي وفي وجهك لجيت رحمتك يا ربي ولا جهدي ولا طيب عملي يا ربي يا تواب سامحني على ما قد جنيت ذنبي اليك صاعد وخيرك الي ينزلي والله لو نظمت لي مليار في مليار بيت في نعمة واحدة وفي فضلك وفي خيرك علي إن اعتبرني لا شكرت ولا حمدت ولا ثنيت وأنا الضعيف اللي بدونك لا مقام ولا صلي هذا وباسمك خاتمتها مثل ما باسمك بديت سبحانك المعبود والوالي ولا غيرك ولي سلام سبحانك جزاك الله خير الله يبارك وصح لسانك الله يصح لسانك هالقصيدة يا أخي هذا الشعر هذا الشعر اللي يزيد الإيمان الله يعني غازل لا ترى الغزل من ابواب الشعر ما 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 شاء الله في تصوير لا. جميل ذنبي اليك يصعد وخيرك الي ينزل ابو نايف مبدع دائما ما هو باليوم وبس ما شاء الله لكن هالقصيده يا ابو نايف يا اخوي ليتك تقولها كل حلقه الله يسلمك هذه خطبه جمعه يا اخي الله ينفع بها ما شاء الله انا قد سمعت القصيده هذه اربع مرات او خمس مرات والله انا ما تمل وكل مره أتفطن لبعض الأبيات الجميلة فيها بزيادة حقيقة يعني قصيدة جميلة واحدة يبلا توحيد هاي ميقصيدة هاي توحيد هاي توحيد أنا اسمحوا لي أبا شارك مشاركة ولو أني بعد قد قلتها لكن الشيء بالشيء يذكر وهذه قصيدة تعتبر ابتهالية فأنا لي أبيات ابتهالية بسيطة ولو أني والله ماني بشاعر والله اني اخاف لجيت مع الشعار لكن عاد ابى اشارك يخوفون ذولا فطاحله ذولا والله جامعه كلها الله يطول عمرك يقول الي الله طلبتك يا اله الكون يا رحمن عزيز الجاه ما يبخل مجيب كل طلابي ودود حق قيوم بامرك كل شيء كان علم السر والنجوى وما يظهر وما غابي سالتك يا اله العرش جل اسمك وجل الشان